المدح مثل العود الأزرق ما يمد ولا يساق، إلا على قرم علومه بالفعول مؤكدة. لصد بو جنب صخيف وصد بو كف الرقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. خلوني ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلاق، محتاج لي سجات عيد الراحة المستبعده. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربه على الواقع ورحله مجهده. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزله واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم يطاول راعي الفرقة ونار موقده. من يكثر التفكير في الدنيا ولحظات الفراق، يمكن يبين الحزن في عينه ويجفى مرقده. كافحت في الدنيا بعز وذقت شي ما يذاق، ما مرت ظروف الليالي باردة ومبرده. بيني وبين العز واسلوب العرب عقد اتفاق، رصيدي اللي ما ملكته في بنوك الارصده. رزقي وتوفيقي على الله خالق السبع الطباق، اعيش لحظتي ولا افكر في بكره وابعده. كم من سليم شكله معافى وتفكيره معاق، يمشي على البيدا برجلينه وعقله في يده. اليوم فتح للشر باب يصير كانه في سباق، واليا نصيته في مجال الخير كانك تطرده. الخير والمعروف ما يجزى بصده وانشقاق، على الاقل اليا تجمل فيك احد لا تجحده. هيا الرفيق اللي لي ضاقت علي الارض ضاق، يسعدني اليا شفته اسعد واحد الله يسعده. صدره خلي من الحسد والحقد واسلوب النفاق، لا شفته ابقى ضيقة الخاطر عساني مفقده. المدح مثل العود الازرق ما يمد ولا يساق، الا على قرم علومه بالفعول مؤكدة. صد ابو جنب صخيف وصد ابو كف رقاق، علي الثمالي ما يجنب لين يبلغ مقصده. اصبر مع اهل المرجله ما هو سريع الاحتراق، يوم الاسامي بعضها بالانقراض مهددة. يكرم عن الهفات والزلات والهرج الدقاق، لها راس تعب الاجيال قبله وابعده. يسعى لفعل الخير والمعروف والحق الحقاق، من يحتزم في المحزم المليان يبشر بسعده. يا علي بن عظه فعولك تشرح صدور الضياق، صبي من المسعود يقف كل ما حان وعده. انت المشرف في الوطن والدبلوماسي في العراق، وتبين في يوم يجف الدم وسط الاورده. اخوك يوسف ما ضرب الهينه ولا انفهاق، هو مسندك في حزة الشدات وانت مسنده. عزوة ثماله لا غدا للخيل في الحرب اصطفاق، يبطي معاديهم وهو يونس على الكبد الهدى. روس الرجال اللي لهم في سلم الطره وثاق، يحكي بها التاريخ والواقع قبل لا تنشده. وقت الرخا غيث يصب الماء وهم ما له حقاق، وقت اللقا تنطح معاديها وتطج المدى. على الطريق اللي نهايته بداية انطلاق، ابدا الخيال يعيش جوه والقديم يجدده. خلوني ياخذ راحتي وارتاح من ضيق الخلاق، محتاج لي سجات عيد الراحة المستبعده. ياخذني التفكير لابعد مرحلة وابعد نطاق، واعيش في غربه عن الواقع ورحله مجهده. منها يمر البال في ضيقه وهم ما يطاق، واميل للعزله واشوف ان الظروف معقدة. اصعب من شعور الفراق الا شعور الاشتياق، هم يطاول راعي الفرقة ونار. شدات وانت مسنده، عزوة ثمان.